Close your eyes. Go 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 30 player in bootcamp FPS drop. Only bootcamp, only bootcamp. Only bootcamp yeah. جلان جلان جلان. عليكم السلام خيي جوكر. يلا حبلش. Where are you going? Come ابو الحسن come bro. Come solo only bootcamp. اسمه مش اسمه بعد ما تقل لي على ولا. Guys only bootcamp please اخوات بس bootcamp ها. Only bootcamp guys. والله بتأف. ارجع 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 شوي. هي ليك كيف عم بقى غلط. عم بوقف هون صح هون. عند الفتحة ايوه عند الفتحة بدك توقف. اللي هي اللي عليه. عليه بتقلي عليه. ما تقل فيها. ايوي. انا على اسطوح boot اسطوح boot camp انا في الكاميرا بتحرك بس انا ال loot. ياسر روح شوف لي. ياسر بسرعة شوف لي وين في loot بسرعة. ياسر وين وين بسرعة وين اخوي على السطح الرئيسي تمام. ايه AKM AKM و MK. اسمع اسمع على النص على النص بالنص ليك وين حط mark. شوف mark وين. شوف mark وين بسرعة. هونيك في اسلحة ولا هون هيك؟ ريقة ريقة على عجاء. في بالي اللوكار بس على الاربع صناديق على ال mark الاصفر. يلا روح اخي روح روح. يا محمد clear clear اخواتي. شباب شباب only boot camp شباب. يا لطيف الطف. يا ولي ابو خالتي ابلع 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 يا دمي ابلع. الله اكبر. هذا ال shotgun كانه هذا هذا الناقص. اوف what تم النادي الله. شو كيف يا خوي شو عم يصير؟ في holo وراك هاي اللي كمان. هلا قد مو هلا مثلا؟ واحد ولا اثنين؟ 10. 10؟ ابلع. جي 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 bro شاينا وين؟ يي كيف السمكة قاعدة؟ شيرة 1 v 4 شيرة. عاد عندي ها قاعد ورا العمود. وراك بظهرك. oops يا last one bro, let's go bro. What the fuck? دولة ال bad boy here guys، ال bad boy here يعني ال bad boy 2K مثلا يعني ما يعني والله يا شباب يعني شو يعني شو هذا يا شباب يعني. السلام عليكم حبايب القلب. اول شيء حابب اتشكركم على كل شيء عم تعملوه معي، ان كان دعم معنوي او ان كان دعم مادي. هذا الفيديو عملته لحتى اشرح لكم كيف فيكم تدعموني عن طريق السكنات اللي عم تشتروها من شركة ببجي. كل اللي عليكم انكم تفوتوا على هذا الموقع الموجود بالوصف وتعملوا تسجيل الدخول عن طريق ال Gmail تبعكم، بعدين تعملوا ربط الحساب عن طريق ال Steam، بعدين تحطوا الكود تبعي اللي هو BadBoy2K. شكرا لكم من كل قلبي، الله يسعدكم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله حبايب القلب.